الهيلث اناتومي وفسيولوجي. الاناتومي شقين: ايه هو الاستراكشر وكيف تكون هذا الاستراكشر. ايه هو الاستراكشر اللي هو what، وكيف تكونها امبريولوجي. what is a structure، how has it been formed، اتكون ازاي الاستراكشر ده اللي هو بنسميه الامبريولوجي. الاستراكشر ده انت بتشوفه بعينك المجرده، اسمه جراس اناتومي. تشوفه تحت في الميكروسكوب، اللابوراتوري مايكروسكوب، هيبقى اسمه هيستولوجيكال اناتومي اللي هو الهيستولوجي. هتشوفه تحت السيرجيكال مايكروسكوب، هتقول عليه ميكروسكوبيك اناتومي. هتشوفه تحت الاندوسكوب، هتقول اندوسكوبيك اناتومي. هتشوفه في الاشعاعات، هتقول راديولوجيكال اناتومي، هتقول ام ار اي اناتومي، كمبيوتر توموجرافيك اناتومي، هتقول سونوجرافيك اناتومي. ستراكشر، وكل ستراكشر في الدنيا، كل بنى ليه يوتيليتيز. اليوتيليتيز عندنا الاعصاب والفيسلز. الاعصاب افرنت وافرنت، جاي ورايح، والفيسلز كذلك جاي ورايح. لازم لما تتكلم عن اي اناتومي في الدنيا لازم تتكلم عن الحاجات دي، ولازم لما تتخيل اناتومي الصوره دي كامله تيجي في ذهنك. العين ليها دي ستراكشر، لازم تعرف الستراكشر ده جروسلي شكله ايه، هيستولوجيكالي شكله ايه، تحت الميكروسكوب شكله ايه، في الاشعاعات شكله ايه، اليوتيليتيز بتاعته ايه هي، ايه النيرفز اللي رايحه للعين، النيرفز اللي جايه من العين، الفيسلز ايه الارترز اللي رايحه للعين، الفينز والليمفاتكس اللي راجعه من العين. اي ستراكشر في الدنيا لازم تعرف الكلام ده. ثم الفسيولوجي، ايه الفانكشن وازاي بتؤدى هذه الفانكشن. ده يبقى اسمه نورمال اناتومي والنورمال فسيولوجي اللي هو الهيلث. This is health اللي هو الصحه. abnormal anatomy و abnormal physiology، يبقى عندك باثو اناتومي، باثو فيسيولوجي. الاناتومي ده اللي انا كنت بقول عليه شكله ايه واليوتيليتيز بتاعته ايه، النيرفز والفيسلز بتاعته ايه، بقى ابنورمال ازاي. بقى ابنورمال يعني ايه الابنورماليتي، شكل الابنورماليتي. بقى عندي جروس اناتومي، باثو اناتومي جروس، ومايك وهيستوباثولوجي، يعني باثو اناتومي وباثو وهيستوباثولوجي. الباثوفيسيولوجي اللي هو الوظيفة شكلها ايه دلوقتي، بقت ايه وبتشتغل ازاي، باثولوجيكالي شغالة ازاي. زي مثلا لو انا الاناتومي بتاع النيرف مثلا ان هو يكون ان كونتينيوتي، فالباثولوجي باثو اناتومي بتاعه ان هو يبقى فيه ديسكونتينيوتي بانواعها الثلاثه اللي انتوا عارفينها، ان هو يا اما نيوروبراكسيا، يا اما نيوروتيميسيس، يا اما اكسونوتيميسيس. دي كده انا بتكلم عن باثو اناتومي. باثو فيسيولوجي يبقى انا كنت عارف ان النورمال فيسيولوجي انتقال الكهرباء في العصب بطريقه معينه. باثوفيسيولوجي يبقى الكهرباء مش هتتنقل في العصب بنفس الطريقه دي. ثم بسأل نفسي في الباثولوجي ازاي ده حصل، اللي هو الاتيولوجي والباثوجينيسيس. ثم بسأل نفسي الباثولوجي ده هيروح لفين بعد كده، الناتشورال هيستوري بتاعه ايه، و الكومبليكيشنز يعني المضاعفات. يعني ايه كومبليكيشنز؟ مضاعفات. يعني ايه مضاعفات؟ event that changes the natural history، الحاجة اللي لما بتحصل بتغير مسار المرض. الدايابيتس كان ماشي في اتجاه، لما حصل ريتينوباثي بقى في مرض مع المرض، بقى ده اسمه كومبليكيشن. بقى بنعالج الدايابيتس، بنعالج السكر، بنعالج الاعتلال الشبكي. لما حصل بريفرال نيورايتس عندنا من الدايابيتس، بقى عندنا مرض اسمه بريفرال نيورايتس، وعندنا مرض اسمه دايابيتس. تغير مسار المرض، اضاف مرض على المرض. في السيرجيكال كومبليكيشنز بنقول event that changes the outcome of surgery. الديسك مثلا ديسككتومي ده ليه اوتكم عارفينه. لو حصل كومبليكيشن، لو حصل روت انجري، لو حصل كومبليكيشن سيرجيكال كومبليكيشن، لو حصل ايفنت في السيرجري لا يغير الاوتكم، مش هنسميه كومبليكيشن. لو حصل ايفنت، لو حصل اي حاجه اثناء الجراحه تغير الاوتكم، يبقى هنسميها كومبليكيشن.